في 24 من فبراير سنة 1971 استقل دان كوبر كما عرف عن نفسه طائرة ركاب مدنية والمتجهة من مطار بورتلاند أور إلى سياتل، وكلاهما في الولايات المتحدة الأمريكية. وفي منتصف الرحلة أعلن لإحدى المضيفات إنه معاه قنبلة وإنه هيفجرها في حال لم يتم الاستجابة لمطالبه. فما كان من المضيفة إلا أن نقلت هذه الرسالة الخطيرة إلى الطيار الذي شكك في البداية بمزاعم كوبر، لكنه تأكد من صدقه سريعا بعد أن فتح كوبر حقيبته وعرض بما في داخلها. وعلى ما يبدو كان منظر ما بداخل الحقيبة كافي لإقناع طاقم الطائرة بالاستماع إلى كوبر والاستعداد لنقل مطالبه إلى برج المراقبة، والذي بدوره أبلغ السلطات بوجود طائرة مخطوفة تحلق في الأجواء. كانت مطالب كوبر من شقين: الشق الأول عادي ومتوقع وهو مبلغ 200 ألف دولار، لكن المطلب الثاني كان غريب وهو 4 مظلات للقفز، فلم يقم أحد بالقفز من طائرة مدنية بالمظلة من قبل، وذلك لأنها غير مجهزة لذلك، كما أنها تطير على ارتفاعات عالية يصعب معها القفز. وبالتأكيد فإن من يفعل ذلك إما أنه يفكر بالانتحار بطريقة جنونية أو أنه خبير في مجال الطيران والقفز بالمظلات. وقد كان واضحا ليس من السهل التفريط بحياة ركاب طائرة وطاقمها فقط لعدم التجاوب مع شخص قد يكون مجنون ويحمل قنبلة بيده، كما أن فكرة التحقق من القنبلة كانت مستحيلة، وهو ما جعل السلطات ترضخ لمطالب كوبر وتقبل بأن تعطيه 200 ألف دولار والمظلات التي طلبها. تم تجهيز ما أراده كوبر في مطار تاكوما الدولي في سياتل، وما هي إلا دقائق من إبلاغه بالخبر، إلا أنه أمر الطيار بالهبوط بالطائرة، وبعد التأكد من الأموال والمظلات التي وصلته عن طريق أحد عمال المطار حسب طلبه، أمر بفتح باب الطائرة وإخراج جميع الركاب إلا 4، وهم المضيفة تينا ميكول، والتي جلست بجانبه بناء على طلبه من اللحظة التي تم فيها اختطاف الطائرة، وكانت صلة الوصل بينه وبين قمرة القيادة، وكذلك الطيار ومساعده ومهندس طيران كان على متن الطائرة. وبعدما انتهت عملية تزويد الطائرة بالوقود مباشرة، أمر كوبر الطيار بالإقلاع بالطائرة فورا. وضعت السلطات بعض التجهيزات التي يمكن أن تساعد في القبض على كوبر أو إصابته، لكنها لم تفلح، فقد طلب من الطيار النزول في أبعد مدرج عن مكان تواجد رجال الأمن، وكذلك أمر بإطفاء كافة الأضواء داخل الطائرة. كما أن أحد رجال الشرطة حاول الدخول إلى الطائرة لإقناع كوبر بتسليم نفسه وشرح عقوبة فعلته، فظن كوبر على ما يبدو أنه قد يكون فخا من الشرطة، فرفض اقتراب أحد من الطائرة، كما طالب بتسريع عملية التزود بالوقود لتسريع إقلاع الطائرة وقطع الطريق على رجال الشرطة. أما عن المظلات فكان طلبه أنها تكون من التي تستعمل في أغراض القفز المدني وليس العسكري، لأن الأخيرة يصعب التحكم بها. وفي محاولة أخيرة حاولت الشرطة حفظ أرقام الأوراق النقدية التي أرسلت إلى كوبر علهم يستطيعون التوصل إليه عندما يقرر استعمال هذه النقود، لكنه على ما يبدو لم يستعملها في الولايات المتحدة، أو أنه لم يستعملها أصلا. وكانت مدينة مكسيكو سيتي عاصمة المكسيك هي الوجهة الجديدة التي اختارها كوبر لرحلة الهروب، وقد تكون رحلة نهاية حياته. وقد أمر الطيار بالطيران على أقل ارتفاع ممكن وبأقل سرعة ممكنة، وبالفعل طارت الطائرة مسافة نحو مكسيكو سيتي قبل أن يقرر كوبر القفز بالمظلة عن طريق الباب الخلفي. وهنا انتهت رحلة كوبر، وانتهت معها على ما يبدو آخر فرصة للشرطة للحصول عليه حيا أو ميتا. فلم تستطع الشرطة القبض عليه أو تحديد هويته إلى الآن، رغم كل عمليات البحث المكثفة واستعمال طائرة حربية لمرافقة الطائرة، فقد كانت الحالة الجوية سيئة والسماء ملبدة بالغيوم، مما منع ربان الطائرة الحربية من ملاحظة سقوط جسم صغير نسبيا وهو جسم كوبر بالطبع. لكن تم تحديد المنطقة التي سقطت فيها، وهي جنوب ولاية واشنطن، واستمرت عملية البحث والتحريات عامين بعد ذلك، لكن دون جدوى. أما الطائرة فأكملت طريقها إلى أن هبطت في مطار رينو نيفادا، ولم يصب أي من ركابها أو طاقمها بأي أذى. وعلى العكس فقد تحدث أعضاء الطاقم عن رجل لطيف وقليل الطلبات،
وأنه قضى كل وقته تقريبا جالس في مقعده. تبين من تحليلات مكتب التحقيقات الفيدرالي أن كوبر قد يكون قتل أثناء محاولته القفز بالمظلة، وذلك بفعل السرعة العالية للطائرة والجو العاصف الذي كان يسود المنطقة، لكن لم يتم العثور على جثة كوبر خلال 2 من البحث في المنطقة، وكل ما تم الحصول عليه هو ربطة العنق ومظلة ممزقة. وكان من الملاحظات المهمة التي وردت على لسان المحققين فيما بعد أن المظلة التي قفز بها كوبر كانت عطلانة ومش شغالة، فقد زعم بعض المحققين أن من أعطى المظلات ال4 لكوبر قام بقطع حبال واحدة منها، وذلك على أمل ألا يكتشف كوبر ذلك، ولكن الدليل على أنه استخدم هذه المظلة يبقى دليل نظري مع عدم القدرة على إيجاد الجثة أو المظلة. وفي العام 1980 عثر طفل على $5800 على شكل رزمتين، وتم التأكد من أنهما من الأموال التي أعطيت لكوبر، لكن أحدهما كانت ناقصة $200، وتبين أنهما ربما دفنا على ضفاف نهر كولومبيا بعد 5 سنوات من وقوع الجريمة. كذلك تم إيجاد جمجمة بشرية في نفس المنطقة، وذلك بعد 5 سنوات، لكنها كانت لامرأة، وكل ذلك لم يفد المحققين إلا في وضع بعض الأشخاص في دائرة الاشتباه مع عدم القدرة على إيجاد أدلة دامغة على كونهم دان كوبر. ومن أشهر المشتبه فيهم الأول شخص يدعى كينيس كريستينسن، وهو أحد موظفي شركة نورث ويست للطيران والتي كانت تمتلك الطائرة المخطوفة، وقد عرف عنه خلافاته المستمرة مع مدير الشركة، وكذلك تلقيه لتدريبات للقفز بالمظلة. وقد أشار شقيقه في العام 2003 أنه كان يتحدث عن سر كبير في حياته لكنه لم يبح به، وعند الكشف على حسابه بعد وفاته في عام 1994 فقد تبين أنه يمتلك $200,000 مع عدم علم عائلته بهذا المبلغ الكبير، ولكن لم تستطع الشرطة إثبات أن له علاقة بالجريمة وقت حدوثها. المشتبه به الثاني وهو شخص يدعى تشارلز وسترلاند، وقيل أنه دان كوبر، وأنه دفن النقود التي حصل عليها بعد وصوله إلى الأرض وسرق سيارة، حيث قام بدهس امرأة أثناء سيره بسرعة جنونية، وقد تم القبض عليه وحكم بالسجن المؤبد، حيث قضى 28 سنة في السجن وبعدها خرج، لكنه لم يستفد من النقود لأن منطقة دفنها تحولت إلى مجمع سكني، وهذا الادعاء يتعارض مع كون الشرطة لديها بصمات كوبر على ربطة العنق وفي الطائرة، كذلك الحمض النووي الذي أفصح عنه فيما بعد. حاول العديد من الأشخاص السير على درب كوبر لكنهم تعثروا في الخطوات الأولى وفشلوا، كما كانت مغامرته الناجحة في أغلب فصولها والغامضة النهاية من القصص الملهمة في الأدب والسينما الأمريكية. وقد تم إنتاج عدة أفلام عن خاطف الطائرات، وتم الاستعانة ببعض تفاصيل قصة كوبر. ويسرح المخرجون والروائيون في تحليل المصير الذي آل إليه كوبر وماذا فعل بالنقود بعد وصوله إلى مأمنه. يذكر أن الصحافة هي من أطلق اسم ديبي كوبر على دان كوبر، وذلك نتيجة خطأ مطبعي وقع فيه أحد الصحفيين، أو أنه قد يكون سمع الاسم بالخطأ من أحد المحققين. وإلى اليوم تعرف قصة دان كوبر بالاسم الخطأ ديبي كوبر. إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.